حنة ابني. كنا في لحظتها نتصفط بالكراسي وقاعدين اني وجيراني وقرايبي وعمامه واصدقائه، فوقع ابني، قالوا كرسي طخه كرسي طخه، جاي شلت ابني، ابني وقع من ايدي. طلعنا بيه للجملة العصبية، وصلنا الجملة العصبية، جو دزوا علينا الاستخبارات والامن، قالوا عمي ابنك مضروب طلقه. ملوما محسورا.